مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. وما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله العظيم. आफतों में आपका है आसरा है हबीबे हर मुसीबत वालिदी उम्मीदगार है शफीते नागहानी आफता की ते पनाह। مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.